في فيديو جديد لبطولة أفريقيا نستعرض فيه 10 سنوات من تاريخ البطولة من نسخة 74 حتى 84. مع دخول عقد السبعينات شملت موجة الاستقلال من الاستعمار الأوروبي أكثر من 90% من القارة الأفريقية، لذلك من الطبيعي يزداد عدد المنتخبات الأفريقية المشاركة، لكن الأوضاع المتوترة سياسيا في بعض البلدان ساهمت في انسحاب بعض المنتخبات والتي دائما ما تكون في مرحلة التصفيات، مثل البنين والغابون وليبيا وتوغو والنيجر في تصفيات 74، وعدم مشاركة المغرب وتونس. زائر تأهلت على حساب بوركينا فاسو في الدور الأول والكاميرون في الدور الحاسم، والمفاجأة موريشيوس والتي تأهلت لأول مرة للبطولة على حساب ليسوتو وتنزانيا. وساحل العاج عادت بعدما غابت عن النسخة الماضية وعلى حساب أفريقيا الوسطى وغانا. وزامبيا تتأهل لأول مرة بعدما تجاوزت مدغشقر ونيجيريا، وكان أقصر طريق لفريق متأهل هو طريق غينيا بعد انسحاب توغو وفوزها في الدور الحاسم على وصيف النسخة الماضية منتخب مالي. أما أطول طريق فكان لأوغندا التي بدأت من المرحلة التمهيدية وأخرجت في طريقها الصومال وكينيا، وفي الدور الحاسم الجزائر. وانضمت الست المنتخبات المتأهلة إلى مصر المستضيفة والكونغو حاملة اللقب. وتم توزيع المنتخبات إلى مجموعتين، مصر على رأس الأولى والكونغو على الثانية. ضمت المجموعة الأولى مصر، أوغندا، ساحل العاج، زامبيا، والثانية الكونغو، غينيا، زائر وموريشيوس. البطولة التي ستقام بين الأول حتى 14 من شهر مارس ستجري مبارياتها على 4 ملاعب في 4 مدن: القاهرة والإسكندرية ودمنهور والمحلة. في افتتاحية البطولة فازت مصر على أوغندا 2-1، ثم انتصار آخر على زامبيا وثالث على ساحل العاج. واستطاعت زامبيا من الصعود ثانيا بعد فوزها على ساحل العاج وأوغندا بنتيجة واحدة وهي 1-0. وفي المجموعة الثانية والتي لعبت مبارياتها في الإسكندرية ودمنهور استطاع حامل اللقب منتخب الكونغو من تصدر مجموعته بعد فوزين وتعادل. أما البطاقة الثانية كانت لأبرز المرشحين للمنافسة على اللقب منتخب زائر، والذي سيشارك في كأس العالم بعد 3 أشهر. وفي نصف النهائي أخفق المتصدرين في مواجهة أصحاب المركز الثاني. زامبيا أخرجت حامل اللقب منتخب الكونغو بعد الأوقات الإضافية 4-2، وزائر قلبت النتيجة على المستضيف المنتخب المصري من 2-0 إلى 3-2. واكتفت مصر بالمركز الثالث بعد أن فازت على الكونغو 4-0. وفي المباراة النهائية تقدمت زامبيا ثم عدلت زائر ليصل الفريقين إلى أوقات إضافية، وفي الأوقات الإضافية تقدمت زائر في الدقيقة 117، إلى أن الزامبيين لم يستسلموا وعدلوا في الدقيقة الأخيرة، ليضطر الفريقين إلى الذهاب إلى مباراة إعادة بعد 48 ساعة. وفي الإعادة لم يظهر الإحباط على الزائريين بعد ضياع اللقب في الدقيقة الأخيرة في المباراة الماضية، وفازوا بنتيجة 2-0 ليحققوا لقبهم الثاني في تاريخهم، وتكون سنة ذهبية للكرة الزائرية، التأهل لكأس العالم ولقب أفريقيا. وسجل نداي مولامبا هدفي زائر في المباراة الأولى وهدفين في مباراة الإعادة، ليحقق هداف البطولة ب9 أهداف.
وفي تصفيات 76 انسحبت منتخبات بنين ومدغشقر وليسوتو وافريقيا الوسطى. تأهلت نيجيريا بعد غياب طويل منذ مشاركتها الأولى في بطولة 1963 بعد انسحاب افريقيا الوسطى وفوزها في المرحلة الحاسمة على منتخب الكونغو. وعاد المنتخب السوداني بعد غيابه عن النسخة الماضية بعد ان تخطى كينيا وتونس، وكذلك المغرب الذي واجه 3 منتخبات في طريقه غامبيا والسنغال وغانا. وواصل منتخب غينيا تواجده في البطولة بعد ان تفوق على النيجر وتوغو، وكذلك اوغندا التي اخرجت موريشيوس وزامبيا. واخيرا منتخب مصر والذي واجه في طريقه منتخبي بوروندي وتنزانيا. وستقام البطولة في أثيوبيا للمرة الثالثة، لذلك كانت على رأس المجموعة الأولى، وجاءت معها مصر وغينيا وأوغندا، وعلى رأس الثانية حامل اللقب منتخب زائر وبجواره السودان ونيجيريا والمغرب. البطولة ستقام ما بين 29 من فبراير حتى 14 من شهر مارس في مدينتي أديس أبابا ودير داوا. في المباراة الافتتاحية فازت اثيوبيا على اوغندا، لكنها بعد ذلك لم تحقق اي انتصار، وذهب المركز الاول لمنتخب غينيا بعد ان تعادل مع مصر في المباراة الاولى، وبعد ذلك فاز على اثيوبيا واوغندا. والمنتخب الغيني احد ابرز المرشحين لاحراز اللقب، واغلب عناصره من بطل افريقيا نادي هافيا. والبطاقة الثانية ذهبت لمصر بعد تعادلين وفوز وحيد، وكان التعادل الاهم ضد المستضيف اثيوبيا في الجولة الاخيرة والذي كان كافيا لمصر. وفي المجموعة الثانية وبعد التعادل في الجولة الأولى مع السودان، كسب المغرب منتخبي نيجيريا وزائر، ورافقه إلى نصف النهائي منتخب نيجيريا. أما حامل اللقب منتخب زائر واصل انحداره من بعد نكسة كأس العالم، ولم يحقق سوى نقطة وحيدة فقط. تم تغيير نظام المرحلة النهائية في هذه البطولة بعد أن كانت نصف نهائي بنظام خروج المغلوب، وأصبح النظام كل الفرق المتأهلة تلعب مع بعضها بنظام الدوري، والأكثر نقاطا هو البطل. وفي هذه المرحلة الحاسمة واصل المغرب وغينيا تألقهم الذي كان في دوري المجموعات، لتكون المباراة الختامية بينهم هي الحاسمة. المغرب تلعب بفرصتين بسبب جمعها 4 نقاط بعد انتصارين على مصر ونيجيريا، أما غينيا ليس أمامها سوى الفوز بعد أن انتصرت على مصر وتعادلت مع نيجيريا. المنتخب المغربي في المرحلة الحاسمة كان دائما يتأخر بالنتيجة ويقلبها في الدقائق الأخيرة. أمام مصر انتصر 2-1 وهدف الفوز جاء في الدقيقة 88، وأمام نيجيريا كان متأخرا بالنتيجة 1-0 حتى الدقيقة 82، ثم بعد ذلك قلب النتيجة. وفي مباراة البطولة أمام غينيا تلقى هدف في الدقيقة 36 حتى سجل بابا هدف التعادل وهدف البطولة في الدقيقة 86. في تصفيات 78 انسحبت منتخبات النيجر والسودان وتنزانيا. واجه نيجيريا صعوبة كبيرة خصوصا أمام السنغال في طريقه أفريقيا 78. وتأهلت تونس بعد غياب 13 سنة منذ النسخة التي استضافتها عام 1965، وجاء تأهلها على حساب مصر وغينيا، والكونغو على حساب الكاميرون والغابون، وزامبيا بعد انسحاب السودان. وفي المواجهة الحاسمة فازت على الجزائر بركلات الترجيح، وساحل العاج على حساب بوركينا فاسو ومالي، وأوغندا بعد انسحاب تنزانيا والانتصار على اثيوبيا. وقبل النهائيات تم استبعاد ساحل العاج بسبب اشراك لاعب موقوف، ومالي لم تحل بديله بسبب مشاكل امنيه حصلت في المباراه على ملعبها، لتصب الامور في صالح بوركينا فاسو. غان المستضيف على راس الاولى بالاضافه الى نيجيريا وزامبيا وبوركينا فاسو، والثانيه حامل اللقب المغرب مع اوغندا وتونس والكونغو. البطوله ستقام ما بين الخامس الى السادس عشر من شهر مارس في مدينتي اكرا وكوماسي. تصدر المجموعه الاولى منتخب غانا بعد انتصارين وتعادل، ورافقه منتخب نيجيريا بعد انتصار وتعادلين. وفي المجموعة الثانية أظهر منتخب أوغندا مستوى مخالف عن مشاركاته السابقة. الفريق الذي بدأ بانتصار على الكونغو ثم خسر من تونس ثم أقصى حامل اللقب منتخب المغرب بعد أن فاز عليه 3-0. وتأهل منتخب تونس إلى نصف النهائي، لكن حل ثانيا بفارق الأهداف عن أوغندا. ومنتخب تونس أحد المرشحين للفوز باللقب، وكان قد تأهل لكأس العالم 1978. أما منتخب المغرب حامل اللقب غادر مبكرا، وفي نصف النهائي وبهدف في
الشوط الثاني قضت غانا على أمال تونس في اللقب. وفي المباراة الثانية واصلت أوغندا عروضها الرائعة وأخرجت نيجيريا بنتيجة 2-1. وفي مباراة المركز الثالث انسحبت تونس في الدقيقة 42 بسبب القرارات التحكيمية أمام نيجيريا والنتيجة كانت 1-1. ليصدر الكاف قرار إيقاف تونس من المشاركة في البطولة القادمة. وفي النهائي استعادت غانا لقب أفريقيا بعد 13 سنة لتحقق لقبها الثالث وتنفرد بالريادة بهدفين دون مقابل سجلهم أبوكو أفريقيا. في تصفيات 80 انسحبت منتخبات النيجر وبوروندي والصومال، ووصيف النسخة الماضية منتخب أوغندا. تأهلت الجزائر بعد غياب 12 سنة منذ مشاركتها الأولى في بطولة 68 بعد انسحاب بوروندي والانتصار على ليبيا، وتأهلت مصر بعد انسحاب الصومال وتجاوز كينيا بصعوبة، ولأول مرة تتأهل تنزانيا بعد التغلب على موريشيوس والانتصار الصعب على زامبيا، والمغرب تأهلت على حساب موريتانيا وتوغو، وساحل العاج على حساب بنين والسودان، وغينيا بعد تخطي الكاميرون بركلات الترجيح وزائر. نيجيريا المستضيفة على رأس الأولى مع مصر وتنزانيا وساحل العاج، والثانية حامل اللقب منتخب غانا مع المغرب والجزائر وغينيا. البطولة ستقام ما بين 8 إلى 22 من شهر مارس في مدينتي لاغوس وعبادان. في افتتاح البطولة فازت نيجيريا على تنزانيا 3-1، وفي المباراة الثانية تعادلت مع ساحل العاج. في الوقت نفسه حسمت مصر تأهلها مبكرا بفوزين على ساحل العاج وتنزانيا، لتأتي المباراة الأخيرة بين نيجيريا ومصر وتخطف فيها نيجيريا الصدارة بنتيجة 1-0. Olabi. Good goal. Great header executed by وفي المجموعة الثانية استطاعت الجزائر بعد التعادل مع غانا من الفوز على المغرب وغينيا وتصدر المجموعة، وخطفت المغرب البطاقة الثانية بعد أن فازت على غانا حامل اللقب وأخرجته مبكرا من المجموعات. وفي نصف النهائي استطاعت الجزائر من ثاني مشاركة لها في تاريخها من الوصول إلى المباراة النهائية بعد أن عادت في النتيجة من أمام مصر بعد أن كانت متأخرة 2-0، ثم بعد ذلك فازت بركلات الترجيح. في المباراة الثانية استطاع المستضيف من الوصول للمباراة النهائية لأول مرة في تاريخه بعد أن فاز على المغرب 1-0، واكتفت المغرب بالمركز الثالث بعد أن هزمت مصر 2-0. وفي النهائي فازت نيجيريا على الجزائر 3-0 لتحقق أول لقب في تاريخها. Takes a very good chip, waiting for a mistake, and a good one. Sheikh Madegwami, and he puts it in there again. It is a goal. Sheik's second. it is the long blast of the whistle to formally end the 12th African Cup of Nations. The main bowl. This has been the most successful. في تصفيات 82 انسحبت منتخبات بنين وأوغندا والغابون وتنزانيا وغينيا الاستوائية بالإضافة إلى مصر رغم تجاوزها المرحلة الأولى، إلا أنها انسحبت قبل مواجهة تونس بسبب توتر العلاقات السياسية مع مستضيفة البطولة ليبيا. وتأهلت الجزائر التي تعيش فترة ذهبية بعد تأهلها إلى كأس العالم 1982 بعد أن تفوقت على مالي وبوركينا فاسو. والعائد من الإيقاف منتخب تونس بعد أن تغلب على منتخب السنغال ثم انسحاب مصر، ومنتخب زامبيا
زامبيا على حساب زيمبابوي والمغرب. والمنتخب الكاميروني كذلك يعيش فترة ذهبية بعد أن تأهل أيضا لمونديال 82. صعد أفريقيا على حساب توغو ومدغشقر، وغانا على حساب الكونغو والزائر، وأثيوبيا على حساب رواندا وغينيا. جاءت مجموعة المستضيف منتخب ليبيا صعبة بعد أن تواجد فيها الكاميرون وغانا وتونس. أما المجموعة الثانية والتي على رأسها حامل اللقب المنتخب النيجيري ضمت منتخبات الجزائر وزامبيا وأثيوبيا. مجريات البطولة ستكون ما بين الخامس حتى 19 من شهر مارس في مدينتي طرابلس وبنغازي. بدأت ليبيا مبارياتها بقوة بعد أن كادت تهزم غانا التي سجلت التعادل في الدقيقة 89، ثم بعد ذلك تفوقت على تونس 2-0 قبل أن تتعادل مع الكاميرون بدون أهداف وتتصدر المجموعة. أما المنتخب الغاني كان ثانيا بفارق الأهداف. والمفاجأة أن الكاميرون غادرت مبكرا دون خسارة، وتونس حلت أخيرا بنقطة وحيدة. في المجموعة الثانية افتتح المنتخب الجزائري مبارياته بانتصار أمام زامبيا قبل أن يثأر من حامل اللقب نيجيريا، ثم ختم مبارياته بالتعادل السلبي أمام اثيوبيا. وفي الجولة الأخيرة استطاعت زامبيا من إسقاط حامل اللقب منتخب نيجيريا بعد أن فازت عليه 3-0. في نصف النهائي أضاع المنتخب الجزائري التأهل بعد أن تلقى هدف التعادل في الدقيقة 90، ثم بعد ذلك خسر بالوقت الإضافي أمام غانا. وفي النصف النهائي الآخر فازت ليبيا على زامبيا 2-1 لتتكرر مواجهة الافتتاح في النهائي بين ليبيا وغانا. وذهب المركز الثالث لمنتخب زامبيا بعد فوزه على الجزائر 2-0. وفي النهائي ضاع الحلم الليبي بتحقيق اللقب بعد أن خسر بركلات الترجيح، وتؤكد غانا سيادتها باللقب الرابع. في تصفيات 84 انسحبت منتخبات ليبيريا وليسوتو وسوازيلاند وزائر. صعدت الجزائر على حساب بنين والسنغال، والكاميرون بعد تجاوز موزمبيق والسودان، ومصر تغلبت على الكونغو بصعوبة بركلات الترجيح، ثم مواجهة صعبة أخرى أمام تونس، وكذلك نيجيريا التي عانت أمام أنغولا، ثم بعد ذلك بركلات الترجيح أمام المغرب. وتأهلت ملاوي لأول مرة أفريقيا بعد أن تفوقت على زيمبابوي وانسحاب زائر والانتصار على مدغشقر، وأخيرا توغو التي تجاوزت في المرحلة التمهيدية سيراليون ثم غينيا وأثيوبيا. ووضعت القرعة البلد المستضيف منتخب ساحل العاج بجوار الكاميرون ومصر وتوغو. والمجموعة الثانية ضمت حامل اللقب منتخب غانا بالإضافة إلى الجزائر ونيجيريا وملاوي. البطولة ستكون بين الرابع حتى 18 من شهر مارس في مدينتي أبيجان وبواكيه. وايضا عينين لكم السيمي فاينلز والفاينل. الفاول هنشوفه دلوقتي. في 4 واقفين. شوقي غريب لعبها. هوبا جول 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 1-0 لمصر. 1-0 لمصر. بعد انتصار ساحل العاج على توغو ومصر على الكاميرون، جعلت مواجهتهم في الجولة الثانية حاسمة. وثاني 7 خش بقى عليه، خش عليه. جول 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 في مصر. جول في مصر. بعد ربيع هيرفع، مفيش حد ياخدها بالهيد. يلا بقى يلا بقى جوه جوه جول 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 جوه جول. طاير ابو زيد. جول جميل جول جميل جول جميل جميل جميل. طاير ربيع ياسين ياخد يجري. مش قوي. تمشي بقى امشي بقى. هوبا جول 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 جول. مصر جول 2
انتصار مصر الثاني ضمن لها مقعدا في نصف النهائي، وانتصار الكاميرون على توغو جعل مواجهة ساحل العاج والكاميرون مصيرية، والتي فازت فيها الكاميرون 2-0 ليغادر البطولة المستضيف مبكرا. وفي المجموعة الثانية خسر حامل اللقب المنتخب الغاني أولى مبارياته أمام نيجيريا. والجزائر اكتسحت ملاوي بثلاثية نظيفة. منات باليسرى وهدف نعم، هدف جميل ومفاجئ في نفس الوقت للجمهور اللي كان يشجع منذ انطلاقة هذا يكون معاكس لما نود حول انطلاقة من جانب طرف منات في الجهة اليمنى مع كل من واقف قوية وهدف جميل جدا. فريقنا الوطني مع الاعتماد على المهاجمين الثلاثة ويش منات ويحيى، وهذه انطلاقة أخرى وقلت لي بالنوم يجبينا وهدف وفي الجولة الثانية تأهلت الجزائر إلى نصف النهائي بعد أن فازت على غانا لتقصي حامل اللقب مبكرا، وترافقها نيجيريا بعد أن تعادلت مع ملاوي والجزائر. لم يكن الحظ حليف مصر والجزائر في نصف النهائي ليخرجا عن طريق ركلات الترجيح أمام نيجيريا والكاميرون، لكن سيناريو خسارة مصر كان الأقصى لأنهم كانوا متقدمين على نيجيريا بهدفين دون مقابل، وبدلا من لعب النهائي لعبت مصر والجزائر مباراة المركز الثالث والتي انتهت لصالح الجزائر 3-1، وبنفس النتيجة فازت الكاميرون على نيجيريا لتحقق اللقب الأول في تاريخها. مسوي غريب التجربة ويسوي غريب هيوقف صار مش الحسين ما تكذبش وكيف قائم نفذنا من لعبة خطرة جدا جدا جدا. خش ما تخليهاش في نص ملعبنا بالشكل الاكيد وتيجي بيلعب الاوفر خطرة جوه الجول خطرة جوه الجول خطرة بقول لك خش ابراهيم Bien joué sur la game, ça qui sent très bien. But du Nigeria. Premier but du Nigeria. Aoudou shoot. Égalisation. Quel coup de pied. Abega en dribble sur Rabat au centre. Abega toujours. Abega Mila Abega. Classement par l'équipe d'Algérie. Théophile Abega reçoit l'accolade du président de la République qui va lui remettre maintenant la coupe de l'unité africaine. Ce magnifique trophée qui est un don du comité supérieur du sport en Afrique à la Confédération africaine de football. Trophée le Mia, ministre délégué à la présidence de la République du Cameroun, qui savoure